Hello everybody, dear friends of الثانوية العامة, parents, screen viewers watching us now. I'm happy to be with you today, and today we're going to discuss a revision on units 11 and 12. أعزائنا طلبة وطالبات الشهادة الثانوية, بنرحب بكم في برنامج اسال نجاوب. النهارده ميعادنا مع ريفيجن على units 11 و 12. هنتعرف في unit 11 على how to change reported imperatives. ازاي احول الامر، في ناس بتسميها imperative, request, طلب، اوردر، امر، whatever the name you call it، مش مهم الاسم اللي تسميه، المهم هنعرف ازاي to change it into reported speech. كمان هنتعرف في يونت 12 على استخدام models to express necessity and prohibition، استخدام الافعال الناقصه للتعبير عن الضروره والالزام and prohibition اللي هو المنع او التحريم. يعني نبدا مع بعض حلقتنا، وهنبدا مع بعض زي ما متعودين دايما في حلقات اسال نجاوب. طبعا عارفين ان الاسئله اللي بنجاوبها معظمها بتبقى اسئله مبعوثه لنا على البرنامج، بنرد على الاسئله بتاعتكم بالاضافه الى مجموعه من الاسئله اللي بتنمي مهارات التفكير عندنا. يعني عندنا النهارده طبعا هنبدا بالجنرال اكسرسايز، بعدها improving your thinking skills. كمان هنناقش جزء خاص بالرايتنج سكيلز. موضوع الرايتنج جديد شويه بالنسبه لبعض الطلبه، ازاي احل سؤال الرايتنج through multiple choice questions، ده برضه هنناقشه في حلقتنا النهارده. وكمان هنتكلم على الترانسليشن. يعني نبدا مع بعض بالجنرال اكسرسايز زي ما قلنا. اول سؤال عندنا بيقول don't hesitate he said he persuaded me. عايزين نحول الجمله كده لريبورتد سبيتش، لكلام غير مباشر. شوف الجمله كده في الدايركت سبيتش don't hesitate، اما اجي احولها هقولها ايه يا ترى؟ he persuaded me not hesitating not hesitated not to hesitate not to be hesitating. Which one is the correct answer? Yes, not to hesitate. طيب عايزين نفكر بعض كده بالستراكشر في الامبيراتيف في الامر. انا ببدا بالسبجكت الفاعل، بعدها persuaded told asked، بعدها the addressee الشخص اللي انا بوجه له الكلام، بعديها we join using to or not to plus المصدر. يعني بنربط ب to او not to بعدها infinitive. The next question don't smoke. حد بيقول don't smoke the doctor warned my father. الدكتور حذر بابايا. The doctor warned my father. عايز بقى احولها لريبورت سبيتش. يا ترى اقولها ازاي؟ against smoke not smoke not smoking not to be smoked. انا بحاول اديك فرصه تقول الاجابه قبل ما تشوفها معانا. برضو ده نيجاتيف امبيراتيف، امر منفي. يا ترى هنستخدم تو ولا نوت تو ولا هنستخدم اي ان جي بعد كلمه warned؟ yes not to smoke not to smoke. next نشوف السؤال التالي. he said he was exhausted dots he had been working all day. هنقف شويه عند السؤال ده. ده سؤال هنتكلم فيه على حاجه اسمها present participle. البريزنت participle اللي هو الفيرب بلس اي ان جي. يا ترى اقول explaining asking telling expecting. he said he was exhausted، قال انه كان تعبان. يا ترى هنا he's asking هو بيسأل، ولا telling he had been working؟ telling حتى لو هستخدم telling المفروض يبقى بعدها telling هو بيكلم مين. expecting لا طبعا هنا الإجابة explaining. he said he was exhausted هو قال ان هو منهك او تعبان. explaining بيشرح لنا كده he had been working all day، هو عايز يفسر لنا ان هو كان شغال طول اليوم، بيقول he was exhausted. explaining عشان الناس ما تستغربش دي صيغه من صيغ البريزنت participle، الفيرب بلس اي ان جي. فور اكزامبل هقول لك مثال تاني برضه عشان تفهم ازاي استخدم البريزنت participle. فور اكزامبل I didn't pass the exam، انا ما نجحتش في الامتحان. meaning that ده معناه meaning that I have to study this subject again، ده معناه ان انا هدرس المادة دي مرة تانية. يبقى meaning here معناها which means. meaning is the form of the present participle. يبقى زي ما قلنا الإجابة explaining. next I'll help you with your homework tomorrow. she dots it. suggested she do. اما حد يقول I'll help you انا هساعدك، يا ترى ده suggestion اقتراح، ولا promise to do said to do intended to do؟ نفكر شويه. الاسئله في النظام الجديد مش شرط ان انا ابقى مرتبط بستراكشر معين ان انا لازم اجيب
subject وبعدها اجيب told وبعدين اجيب المخاطب وذات وكده. لا، في الجمله الخبريه ممكن استخدم كلمات زي suggested promised intended، بس لازم اشوف معنى الجمله. انا لما اقول لك I'll help you انا هساعدك، يا ترى كده هيبقى ايه؟ ده اقتراح؟ لا طبعا ما اعتقدش. امال ده ايه؟ ده اسميه ايه؟ نسميها promised. he promised to do she promised to do it. next نشوف السؤال التالي. The teacher recommended المدرس recommended أوصى a few lines in my essay إن أنا أغير عدد من السطور في الإساي بتاعتي. to changing change a change. زي ما احنا متعودين أنا بحب إن أنت تقول الإجابة قبل ما تشوفها معانا. he recommended، يا ترى recommend أجيب بعدها to changing؟ مش عارف، ما أعتقدش طبعا. طب change a change ولا changing؟ he recommended changing few lines. طب عايز افكرك بالاستراكشر بتاع recommend. to recommend او recommend بيجي بعديها verb plus ing، يعني اقولها changing او اقول that I change. ممكن اجيب بعدها فعل في المصدر. على فكره حتى بعد ذات لو هي او she او any subject اي فعل لازم الفعل هيبقى في الانفينيتيف في المصدر. يبقى الاستراكشر بتاعي recommend plus ing او recommend plus that plus subject فاعل plus infinitive فعل في المصدر. she will نشوف السؤال التالي. she will dots wait in line like everyone else. she will must اما اجي اعبر عن necessity ضروره في المستقبل must have to has to have to had to. يا ترى which one is the correct answer؟ she will. yes she will have to wait in line like everyone else. عايز الخص لك موضوع النسيسيتي الضروره. when we express necessity in present اما اجي اعبر عن necessity في المضارع بستخدم must have to have got to has got to need to plus infinitive. كل الحاجات دي زائد المصدر. when I'm talking about past necessity اما اجي اتكلم عن ضروره في الماضي بنستخدم ايه؟ تمام برافو عليكم had to. في الفيوتشر ممكن نستخدم الصيغه اللي معانا دلوقتي اللي هي will have to. next نشوف السؤال التالي. There dots an artist here 5 years ago. حد بيقول كان في رسام هنا من 5 سنين who drew tourists portraits in 5 minutes. would have been must be used to be had to be there what. طب حد هيسأل يقول طب المستر جايب سؤال على هنا الإجابة المفروض تبقى ايه الأول؟ المفروض تبقى used to be. طب حد هيقول طب المستر جايب سؤال used to واحنا بنتكلم على necessity. انا عايز بس الفت نظركم ان في يونت 12 و13 التو يونتس بيتكلموا على استخدام المودال فيربس عموما، سواء كنا بنتكلم على must have to has to had to can could shall should will would. كمان used to as a modal verb كفعل من الافعال او السيمي مودال فيرب برضو داخله معانا في اليونتس دي. there used to be يعني كان موجود، محدش يستغرب للصيغه دي. انا هقول لك another example. لو قلت مثلا كان في شجره هنا اقول there used to be a tree. كان في شجره in this street في الشارع ده مثلا in the past في الماضي. there used to be. اما اجي اتكلم مثلا اقول في الماضي لو قلت مثلا there didn't used to be a metro. ما كانش في مترو in 1950s في الخمسينات ما كانش في مترو. لو واحد بيقول مثلا my grandfather جدي used to take the metro كان متعود ياخد المترو، ارد عليه اقول له there didn't used to be a metro. ما كانش في مترو in 1950s في الخمسينات. يبقى used to be والنفي بتاعها there didn't used to be. next he's not at home. هو مش في البيت. you not before coming. اكيد طبعا كان المفروض تتصل قبل ما تيجي. should phone must phone ought to phone should have phoned. which one is the correct answer؟ نفكر مع بعض. ده سؤال جميل قوي، وطبعا الطلبه اللي بيبعتوا لنا نوعيات من الاسئله دي احنا بنحب نناقشها لانها بتركز على مخرجات التعلم اللي الوزاره بتركز عليها، بتنمي مهارات التفكير عندنا. هنا بستخدم هنا مهاره الاناليسيس التحليل. يا ترى هنا هو بيتكلم عن ايه؟ احنا درسنا ماست وشود، درسنا حاجه نيسيسيتي ضروره، ولا ده اقول عليها سترونج ريكومنديشن دي دعوه، ولا اقول عليها لا قانون، ولا الجمله بتعبر عن ايه بالظبط؟
هنا هستخدم my thinking skills، مهارات التفكير عندي في ان انا اوصل للاجابه، وده اللي بيميز النظام الجديد للثانويه العامه زي ما قلت لكم. يا ترى الاجابه هتبقى ايه؟ Yes, should have found. Should have, we use should have to talk about unfulfilled past. Unfulfilled past بمعنى فعل في الماضي ما حصلش، حاجه ما كان المفروض تحصل بس هي ما حصلتش. زي ما اجي اقول لك مثلا you should have studied your lessons، كان المفروض تذاكر دروسك، ده بنسميه unfulfilled past. Next, with the help of the developments in technology field, we dots every information easily. Should reach, should have reached, can reach, don't need to reach. بمساعدة التقدم في التكنولوجيا we what? Yes, we can reach. here برضو في الجملة دي بنستخدم can as a modal verb. dots، نشوف السؤال اللي بعديه. You dots anyone that the key is always there in case someone steals something from our office. Might not tell, must not tell, needn't have told, shouldn't have told. think دايما فكر كده. اسئله النظام الجديد بتتطلب التفكير، ان انا افكر to analyze، ان انا احلل الجمله اشوف هي بتتكلم عن ايه بالظبط. هنا you dots anyone this is warning، ده تحذير، بقول لواحد ما تقولش لحد ان المفتاح موجود هنا. in case تحسبا someone steals something from our office، حسن حد يسرق حاجه من المكتب، يبقى ده تحذير warning. برافو عليكم، هنختار must not tell. نشوف السؤال اللي بعديه. علي is in his room and is reading his English book. هو في اوضته بيقرأ كتاب الانجليش. He will take an important exam this afternoon. He dots at the moment. خد خط تحت كلمة at the moment. Should study, should have studied, must be studying, had to be studying. طيب أنا مش بس عاوزك تقول لي الإجابة، لا ده أنا عايزك كمان تقول لي what type of must is this. يعني انت لو هتختار must هنا نوعها ايه؟ هي الاجابه طبعا زي ما قلنا هتبقى must be studying at the، اكيد هو بيذاكر دلوقتي. طب at the moment هنا خلتني اجيب must be وبعدها verb مضاف له ing. يعني انت مثلا لما تيجي تقول لي what is احمد doing، احمد بيعمل ايه؟ ارد عليك اقول لك he must be doing his homework، اكيد بيعمل homework. he must be watching TV. he might be reading a book، جايز يكون بيقرأ كتاب. ده بنسميه ايه يا ترى بقى؟ انا السؤال الثاني عايزك تصنف لي استخدام must هنا او might، ده بنسميها ايه؟ يس تمام، logical conclusion. logical conclusion او deduction، استنتاج. الاستنتاج ده ببقى ببنيه على evidence، دليل. انا مثلا شفت احمد وهو بيذاكر فبقول لك he must be studying، اكيد بيذاكر. او حد قال ان هو بيذاكر فبقول لك he must be studying او he might be studying، فده اسمه logical conclusion. next, there are a lot of tomatoes in the fridge. You don't buy any. must, have to, needn't, had to. بقول لك في طماطم كتير في الثلاجة. you yes you needn't buy any، مش محتاج تشتري. نشوف السؤال التالي. he not the bus because his brother picked him up at the station. didn't need to take, needn't have taken, had to take, must have taken. هو خلاص اوريدي اخوه وصله، فهو ما اضطرش ان هو ياخد الباص، يبقى he didn't need to take. what is the difference between didn't need to او didn't have to و needn't have؟ ايه الفرق بين didn't have to و needn't have؟ didn't have to I wasn't obliged، انا ما كنتش مجبر على عمل شيء وفعلا ما عملتوش. زي لما اقول لك مثلا I didn't have to take a taxi. my uncle drove me home. my uncle gave me a lift. عمي وصلني بعربيته، يبقى انا فعلا ما كنتش مضطر وما عملتش الفعل ده. لكن needn't have when the verb already happened، اما يكون الفعل حصل بالفعل. for example لو قلت لحد you needn't have bought، انت ما كنتش محتاج تشتري this furniture، الاساس او العفش ده. it cost much money and there is no room for it. على فكره كلمه room هنا معناها مساحه، يعني واحده بتقول لزوجها مثلا ما كنتش مش مضطره تشتري الحاجات دي كلها، ما فيش مساحه ليها في البيت. يبقى needn't have والpast participle because the verb already happened.
Next, I really don't go and get some bread before the shop closes. I don't have any bread left at home. Can, must, may, and might. I don't go. على فكرة مهم أوي آخد بالي من الجملة بادئة ب I don't go. Here أنا هنا بلزم نفسي، أنا ده inner obligation، إلزام داخلي، أنا بقول أنا لازم أروح أجيب بريد. يبقى I must ده خدنا must بعبر بيها عن inner obligation، إلزام داخلي. We got up early because it was a holiday. كنا في أجازة so we slept till late. Didn't have to get up ولا needn't have got up. Had to get up, should get up. Didn't have to get up ما اضطرناش نصحى مبكرا. You don't try some of this chocolate cake. It's delicious. Can't, had to, must, shouldn't. You what? Yes, you must try some of this chocolate cake. على فكرة طب برضو أنا عايزك تبقى ذكي. You have to classify. لازم تصنف استخدام must في الجمل دي. أنا من شوية سألتك على جملة شبيهة لدي وقلنا إن كنا بنتكلم ساعتها عن logical conclusion، استنتاج منطقي. طب المرة دي must بعبر بيها عن إيه؟ بستخدمها إيه؟ أما أقول لك you must try، ده أقول عليها strong recommendation، بمعنى نصيحة قوية، أنا بنصحك إن أنت تاكل الكيك ده، it's delicious. The policeman instructed the people. على فكرة instructed زيها زي ordered بمعنى أمر. The people not so fast. Not drive, to not drive, not driving, not to drive. Yes, not to drive. أكيد طبعا نصحهم إن ما يسوقوش بسرعة أو أمرهم بكده. My dots deducted 10 pounds. Deducted بمعنى خصم 10 جنيه from my wage this week. مين اللي خصم 10 جنيه من الأجر بتاعي؟ Employee, employable, employment, and employer. يا ترى عرفتوا الإجابة؟ Yes, my employer صاحب العمل. Young people need to be educated in new ways to be dots. To be unemployable, employable, enjoyable, and payable. الشباب لازم ان هو يبقى متعلم تعليم كويس to be what عشان يبقى ايه؟ Yes, to be employable قابل للتوظيف. To get a job. نشوف السؤال التالي. 70 men at the factory were dots because of falling demand for our products. الأول عشان بس تبقاش الجملة صعبة، falling demand يعني الطلب على المنتجات بتاعتنا بيقل، فعشان كده في ناس كتير تم تسريحهم من العمل. تم تسريحهم من العمل، أقول were abandoned ولا redundant attendant independent. Yes, they were redundant والنون منها redundancy. redundancy اللي هو الفصل من العمل أو تسريح العبادة. For generations, science and science fiction writers talked about the dots of Mars to Earth. Celebrity, charity, maturity, similarity. Yes, talked about the similarity. العلماء بيتكلموا عن تشابه كوكب المريخ بالأرض. We must dots decent housing for the poor. لازم نوفر بيوت للفقراء. Prove, save, safe, and provide. احنا عايزين كلمة يوفر. We must provide. Yes. Next. Dots gave him the time to pursue his hobbies. To pursue his hobbies معناها ان هو يمارس هواياته. ايه يا ترى اللي ادته الفرصه ان هو يمارس هواياته؟ encouragement, retirement, refreshment, excitement.
excitement لا طبعا الإجابة retirement يعني بلوغ سن المعاش. Mr. Johnson is the head of the firm's personal, appointment, department, employment. He is the head of the firm's personal department. هو رئيس قسم شؤون العاملين. شؤون العاملين personal department قسم شؤون العاملين. I dots on the modern art course. حد بيقول أنا سجلت اسمي في الارت كورس. dialed, appealed, enrolled and developed. طبعا سؤال خاص بالفوكابلري واعتقد ان كلكم عارفين الاجابه. سؤال بسيط قوي بس اقولها يا ترى dialed. في ناس برضو بتتلخبط بين dialed و enrolled. لا enrolled on. نشوف السؤال التالي. We mustn't give in to dots. We must be optimistic. optimistic بمعنى لازم نكون متفائلين. given نستسلم. المفروض ان احنا ما نستسلمش لايه يا ترى؟ كلاسيسيزم، رومانتيسيزم، ديفيتيزم and racism. racism على فكرة اللي هي العنصرية. we mustn't give in to yes defeatism اللي هي الانهزامية. to be defeatist is to be pessimistic. ان انت تبقى انهزامي ده معناه to be pessimistic تبقى متشائم. يعني نشوف السؤال ده مع بعض. ده سؤال حد من اصدقائنا بعته لنا، سؤال جميل قوي خاص بروفيرب. عايزك حتى تفكر في البروفيرب الحكمه دي مقابلها ايه في اللغه العربيه. It's better to be dots than in ill company. Lion, only, loneliness and alone. It's better to be yes it's better to be alone. طب في اللغه العربيه بنقولها الرفقه خير من اصدقاء السوء. It's better to be alone than in ill company. على فكرة كلمة company here معناها رفقة أو صحبة، ودي uncountable noun اسم لا يعد. ما ينفعش أقولها companies. لو قلتها companies يبقى دي معناها شركات. company بمعنى رفقة أو صحبة uncountable noun. نشوف السؤال اللي بعديه. A dot student is a university or college student who's older than 25. الطالب الجامعي اللي عمره أكتر من 25 سنة. stupid, mature, elderly and genius. Yes, a mature student الطالب الناضج. She takes ages. برضو جملة ظريفة قوي. She takes ages to dots in the mornings. To make for, make in and make up. takes ages معناها she takes a long time. إنها بتاخد وقت طويل قوي على ما بتعمل ايه الصبح. to make up اوكي بتضع مكياج. دلوقتي وصلنا لفقره improving your thinking skills. بنشتغل في الجزئيه دي على تحسين مهارات التفكير، وده اللي انا كنت قلته لكم دايما. النظام الجديد بيركز على some skills بعض المهارات زي مهاره الاناليسيس التحليل، creativity الابداع and understanding الفهم. في الجزء ده هنناقش بعض الاسئله، منها اسئله طبعا انتوا بعتينها لنا وفي اسئله ثانيه مجهزينها لكم. يلا نشوف مع بعض الاسئله دي. اول سؤال بيقول ايه؟ يلا نشوف مع بعض اسئله الثينكينج سكيلز اللي اتكلمنا عنها. احنا في حلقاتنا دايما بنحاول نشتغل على مهارات الاناليسيس التحليل understanding and creativity. نشوف مع بعض اول سؤال بيقول ايه. The sign says no swimming. This means that. في عندي لافتة بتقول no swimming. يا ترى ده معناه ايه؟ You mustn't swim here. You can't swim here. You don't have to swim here. A and B can be possible answers. يعني ممكن A أو B يبقى إجابات محتملة. نفكر مع بعض كده. When you see a sign لما بتشوف لافتة بتقول no swimming. Someone asks you. حد بيسألك what does it mean؟ هي معناها ايه؟ يا ترى معناها ايه؟ yes معناها A and B. ممكن اقول you mustn't swim here and you can't swim here. We can use mustn't and can't to express warning. ممكن استخدم mustn't و can't بعبر بيها عن تحذير. next نشوف السؤال التالي. Between Star Wars and Star Trek
I prefer the dots. على فكرة Star Wars and Star Trek are games. دي أسماء جيمز ألعاب. I prefer the late, later, latter and latest. نفكر شوية فيها فكرة جديدة السؤال ده برضو. Between Star Wars and Star Trek I prefer, yes I prefer the latter. What does it mean؟ كلمة latter معناها الثاني في الذكر. يعني for example لو قلت مثلا I met أحمد and مصطفى. أنا قابلت أحمد ومصطفى. The latter كلمة the latter مقصود بها هنا مين؟ مصطفى اللي هو الاسم الثاني اللي أنا قلته. The latter lives in Canada. عايش في كندا. يبقى the latter معناها الثاني في الذكر. يعني لما أقول two names اسمين الثاني الاسم الثاني أقول عليه the latter. Next نشوف السؤال التالي. Jake is a successful businessman, but his brother is much successful as, more successful, most successful. Jake is a successful businessman, but his brother is much. نفكر شوية أقول much. Here I'm making a comparison. إحنا بنعمل مقارنة بين Jake and his brother. بين جيك وأخوه. يا ترى الإجابة هتبقى إيه؟ much more successful. طيب ليه ما اخترناش successful او as successful as في الكومباريزون في المقارنه؟ حد هيقول لي هيسال برضه يقول موضوع الادجكتيفز الصفات او كومباريزون ده مش علينا يا مستر. لا مفيش. في النظام الجديد يا حبايبي احنا اتكلمنا الحكايه دي كتير من اول السنه. بنقول ان نحاول دايما نشتغل على كل شيء اتعلمه جديد. كل يوم اتعلم حاجه جديده. مفيش انا مش مرتبط بالجزء ده اقول ده علينا وده مش علينا. دايما عايز تنمي اللغه عندك ما تسالش دايما دي علينا، لا نتعلم كل يوم حاجه جديده. هنا مثلا في الكومباريزون في المقارنه في الكومباراتيف ادجكتيف صفات المقارنه. طبعا في المقارنه بين اثنين اقول more successful than. يعني اقول ممكن اقول مثلا سوزي is more successful than سلمى. يعني اكثر نجاحا من سلمى. تمام. طب لو انا عايز اقول اكثر نجاحا بكتير عايز ازود الصفه شويه اقول much more successful. طب يبقى الكلمات more ولس دي ممكن استخدم قبليها much او a bit او a little بمعنى قليلا. دي كلمات بنسميها intensifiers بنعزز بيها الصفه. يعني هقول لك another example مثالتين. لو قلت مثلا احمد is taller than سامي. احمد اطول من سامي. طب انت عايز تقول اطول بكتير يبقى احمد is much taller than سامي. طب عايز تقول هو اطول منه بس بشويه صغيره تقول احمد is a bit taller than سامي. يبقى دي كلمات intensifiers بستخدمها بتبين درجه الصفه او بتوريني الفرق قد ايه بينهم. يلا نشوف the next question. Good words are dots much and cost little. Good words are worth, horse, north. Good words are, yes, good words are worth much. Worth, W-O-R-T-H. خدناها بمعنى يساوي. البروفرب الحكمة أو الإيديوم دي جميلة أوي. معناها إن الكلام الكويس are worth much بيساوي كتير وما بيكلفش كتير. يعني الكلام الحلو زي ما بيقولوا البلد كده الكلام الحلو ما بيكلفش مش بفلوس. اوكي. Is it ethical؟ برضو جملة جميلة قوي. بنشكر طبعا أصدقائنا اللي بعتوا لنا الأسئلة المميزة دي. أنا بنحب دايما أثناء حتى الشرح بتاعنا to introduce some idioms. إن إحنا نقدم لكم الإيديومز نقدم لكم البروفربس. حتى في الجمل الجرامر هتلاقونا دايما بندخل فيها الإيديومز أو البروفربس. Most native speakers النيتيف سبيكرز بيستخدموا الايديومز دي كتير قوي دلوقتي في اللغه بتاعتهم. Is it ethical to dot cigarettes through advertising؟ حد بيتساءل is it ethical to improve, promote, provide and prove. Is it ethical to, yes, to promote. يعني هل اخلاقيا يجوز ان احنا نروج للسجاير في الاعلانات او نقدمها في الاعلانات؟ To promote here مش معناها يرقي معناها يروج. اوكي. نيكست نشوف السؤال التالي. Some boys dot their teachers to get good marks. Make up to
make up for make up down. some boys بعض الأولاد. احنا عندنا في يونت 12 بنناقش ميك اب واستخداماتها. ميك اب بمعنى تو بوت ميك اب، ميك اب بمعنى انفنت يخترع. انا بحاول اراجع لكم الجزئيات دي كلها، طبعا احنا في المراجعه بنحاول نركز على الجزئيات الخاصه بالفريزال فيربس كمان. الفريزال فيربس اللي هي الفيرب بلس بريبوزيشن، الافعال اللي بيجي بعدها حرف جر. ميك اب زي ما قلت بس ده بمعنى تو بوت ميك اب. ميك اب بمعنى انفنت يخترع، زي ما اقول some my brother is good at inventing stories. كمان ميك اب فور بمعنى وات، بمعنى يعوض. طب يا ترى الجمله دي فيها خاصه باي حاجه من الجزئيات دي؟ لا. طب الاجابه هتبقى ايه؟ نشوف مع بعض. ميك اب تو دي جديده بقى، ما اعتقدش ان طلبه كتير هيبقوا فاكرين الجزء ده او واخدين بالهم من الجزء ده. ميك اب تو بمعنى ينافق. Some boys make up to their teachers to get good marks. The school encourages، نشوف السؤال ده مع بعض. free expression in art, drama and dots writing. Yes, and creative writing. creative writing الكتابة الإبداعية. عندنا الاختيارات critical, helpful and oral. You are، نشوف السؤال ده برضه. you are a mature man now. حد بيقول لحد انت دلوقتي راجل ناضج. you are no longer a boy. ما بقتش ولد خلاص. mature here is an antonym of. the antonym اللي هو المضاد او العكس. unmature, immature, idle and significant. mature is an antonym of المضاد بتاعها. yes, immature. حد يقول طب ما ينفعش اقول unmature؟ لا، هو مش هي اللغه كده. انا لازم ابقى عارف the word and its antonym. ده كان جزء الخاص بالثينكينج سكيلز، كان مهم قوي ان احنا نناقشه معاكم. كان مهم نناقش مع بعض فيه الجزء الخاص بالامبيراتيف في الريبورتد سبيتش، وكمان استخدام بعض الكلمات الجديده زي ما شفنا ميك اب فور وميك اب تو وناقشناها كلها. يلا نرجع نكمل مع بعض المراجعه بتاعتنا. دلوقتي هنناقش مع بعض في الفقره الثالثه من حلقتنا النهارده الرايتنج سكيلز. في الرايتنج سكيلز هنتعرف على how to write a paragraph, how to write an essay and how to write an email. طبعا دي كلها المفروض ان انا ابقى دارسها وفاهمها كويس، بس لو جات لي في اسئله مالتيبل تشويس ازاي هتعامل معاها؟ رايتنج سكيلز لازم نبقى فاكرين كلنا انها ديل ويز، بتتعامل مع البانكتويشن رولز، قواعد التراكيب، الجرامر، السبيلنج. لازم برضو يبقى في البروف ريدنج. البروف ريدنج اللي هو معناه التدقيق الاملائي. after writing a paragraph، بعد ما اكتب paragraph. after writing an essay، بعد ما اكتب مقال. I have to revise what I have written، لازم اراجع الجزء اللي انا كتبته. تعال نشوف بعض الامثله لاسئله writing skills. Which sentence has the perfect punctuation؟ أي جملة من الجمل دي البانكتويشن بتاعها صحيح تماما. If you run fast you will catch the bus. على فكرة هي نفس الجملة مكررة في الفور تشويس في الأربع اختيارات، بس هتلاحظ كده اختلافات وعاوز أشرحها لأن الجزء ده عاوزين نشرحه، هو جديد بالنسبة لكتير من الطلبة، اللي هو استخدام الكاما، استخدام الكولون، استخدام السيمي كولون. يعني في الجملة الأولى في سيمي كولون، سيمي كولون اللي هي الكوما وفوقها نقطة. When do I use it؟ إمتى بستخدمها؟ When the two parts، لما الأجزاء بتاعت الجملة there is a link between them، في علاقة بينها الجمل. يعني for example لو قلت مثلا I like football، أنا بحب كرة القدم. My brother likes tennis، أخويا بيحب التنس. Here I can put a semicolon، هنا ممكن أحط semicolon لأن في relationship، في علاقة بين two sentences أو two ideas. When there is a relationship، لما يكون في علاقة between the two sentences I use a semicolon. أحيانا ممكن أستغنى عن السيميكولون بإن أنا أحط كوما مع وجود conjunction رابط. يعني for example لو قلت مثلا I like football، أنا بحب كرة القدم.
I don't play it، انا ما بلعبهاش. هنا انا ممكن اقول I like football but I don't play it. قبل but هنحط الكوما هنا بدل السيمي كولون. نشوف الاختيار بي، هتلاقي عندك كولون اللي هي النقطتين اللي فوق بعض بنسميها كولون. دي بستخدمها to introduce a list. اما اجي اقدم قائمه. يعني ايه اما اجي اقدم قائمه؟ هقول لك اكزامبل، مثال. لو قلت my mom went shopping، مامتي ذهبت shopping and bought these things، واشترت الحاجات دي. قبل ما اقول بقى الحاجات اللي اشتريتها احط الكولون. a jacket, a dress, a camera and a laptop. افضل اعد الاشياء دي كلها احط بينها كوما، والاسم الاخراني بس بيبقى and. انا بركز قوي على الرايتنج سكيلز لانها حاجه جديده، سؤال جديد، الطلبه مش متعوده على اسئله المالتيبل تشويس بالنسبه للرايتنج سكيلز. الاختيار سي if you run fast you will catch the bus. في كوما، دي الإجابة الصحيحة فعلا. if you run fast you will catch the bus. طب ليه بين two sentence أو two parts، بين الجزئين أما بنبدأ الجملة بأحد الروابط زي if أو when أو although أو while، في نص الجملة بحط كوما. يعني هقول لك مثال تاني. when I see أحمد، لما أشوف أحمد I will talk to him، هتكلم معاه. في النص كده قبل I will talk to him هحط الكوما to separate علشان أفصل these two parts of the sentence، الجزئين دول. على فكرة الفرق بين using colon and using semicolon and using comma، الفرق بين استخدام السيميكولون واستخدام الكوما، the semicolon joins، السيميكولون بتربط أو links ideas، بتربط أفكار ببعضيها، لكن الكوما separate، بتفصل between ideas، بين الأفكار. لو بصينا الاختيار دي هتلاقي عندك في موجود exclamation mark، علامة تعجب. when do I use، امتى استخدم الاكسكلاميشن مارك؟ بستخدم exclamation mark when I'm talking about a strong imperative، امر قوي. برضو مع العبارات اللي بتعبر عن exclamation، زي مثلا لما اجي اقول what a beautiful girl، البنت دي جميلة قوي، what a beautiful girl. what a tall man، حد طويل قوي، بقول what a tall man، بعبر هنا عن surprise او exclamation، التعجب، بان انا بحط بعد الجمله دي احط exclamation mark، وبيسموها برضو exclamation point. عايز بس انبه على حاجه في موضوع الاكسكلاميشن مارك او exclamation point. it's not preferable، مش ما يفضلش قوي في الاساي to use it too much، يعني انت تستخدمها كتير، خاصة in formal writing، في الكتابة الرسمية، أو in I'm writing an email for my boss، أما بكتب إيميل لرئيسي في الشغل مثلا، أو for someone who's older than me، حد أكبر مني، ما ينفعش أحط الإكسكليميشن مارك علامة التعجب دي كتير. في حد في اللينجويستس، حد من الناس اللغويين الأجانب، قال عبارة ظريفة أوي عجبتني في الجزء ده. قال using exclamation mark is like laughing at your own جوكس. يعني ايه يقصد ايه؟ دي عباره ظريفه، بيقول استخدام علامه التعجب ده كانك بتضحك على النكت بتاعتك انت، يعني انت اللي بتقول الحاجه وانت اللي بتضحك عليها. ف it's not preferable to use it too much، ما يفضلش تستخدمها كتير، يعني لو مره واحده في كل باراجراف it's okay. يلا نشوف السؤال التالي. when did you return home؟ when did you return home؟ هنا هستخدم ايه يا ترى؟ هستخدم period، exclamation mark، semicolon or question mark. ده ايه يا ترى؟ الجمله دي اقول عليها ايه؟ statement، جمله خبريه احط period، ولا بتعبر عن exclamation او surprise تعجب فاستخدم الاكسكلاميشن مارك، ولا استخدم semicolon، ولا question mark؟ يس question mark علامه استفهام علشان ده سؤال، ده واضح قوي انها سؤال. next نشوف السؤال التالي. in a paragraph about the benefits of caffeine، انا هقف معاكم شويه عند السؤال ده عشان خاطر نفهم فكره السؤال نفسه. which of the following shouldn't be included؟ في باراجراف بيتكلم عن فوائد الكافيين، يا ترى اي جمله من دي ما ينفعش ان انا احطها؟ الباراجراف بيتكلم عن the benefits of caffeine. The recommended numbers of cups of coffee a person should drink every day، العدد الموصى به من عدد فناجين القهوة.
The cost of importing caffeine، تكلفة استيراد الكافيين أو coffee beans، حبوب القهوة. The effects of chemical stimulants. The recommended numbers of cups of tea a person should drink every day. فكر كده شوية. في جملة من دي ما ينفعش to be included، إنها تبقى موجودة في paragraph بيتكلم عن the benefits of كافيين، عن فوائد الكافيين. يا ترى which one؟ نشوف الإجابة الأول وهنوضح. The cost of importing coffee beans، تكلفة استيراد حبوب القهوة. طبعا ما ينفعش أنا بتكلم في باراجراف عن the benefits of كافيين، فوائد الكافيين، واتكلم عن تكلفة استيراد حبوب القهوة. طب ليه؟ The two ideas must be related. الفكرتين في الباراجراف لازم يكونوا مرتبطين ببعض. يعني فور اكزامبل هقول لك مثال. لو جيت في باراجراف ورحت كتبت جمله بتقول I like apples، بحب الابلز، I like apples، وجيت في الجمله اللي بعديها قلت مثلا football is my favorite sport. انا ممكن اعملها لك دي في شكل سؤال في باراجراف. في جمله الاولى بتقول I like apples، الجمله الثانيه football is my favorite sport، كره القدم رياضتي المفضله. What's wrong with these two sentences؟ ايه الخطأ هنا؟ The two ideas are not related. الفكرتين ما لهمش علاقه ببعض. A paragraph must discuss one idea. لازم الباراجراف يناقش فكره واحده. انت بتتكلم عن الابلز، يبقى خلاص هنكمل الباراجراف كله بنفس الشكل. ممكن تقول مثلا I like apples، ممكن في الجمله اللي بعديها تروح تتكلم تقول orange is healthy، او my brother likes orange، اخويا بيحب الاورنج البرتقال، ماشي. as they are all fruit، انت لسه برضو بتتكلم في فاكهه ان apples او fruit. لكن ما ينفعش ان انا اتكلم اقول I like apples واجي في الجمله اللي بعديها اقول football is my favorite sport. The two ideas are not related. next نشوف السؤال التالي. وصلنا للترانسليشن، الترجمه. في الترجمه لازم ابقى عارف ان ممكن يختبرني في اسئله المالتيبل تشويس خاصه بالترجمه في اجزاء كتير. ممكن يختبرني في الرولز، القواعد نفسها، ان انا ازاي ابدا امتى بالسبجكت الفاعل، امتى ابدا بالفيرب بالفعل. لازم برضو اخد بالي من كل الستراكشر رولز، قواعد الجرامر اللي احنا بندرسها. لازم احافظ على التنس، زمن الجمله. يعني لو بيتكلم على something which happened in the past، حاجه حصلت في الماضي، اكيد هبقى انا ملتزم بزمن الباست سيمبل، ماضي بسيط، past continuous ماضي مستمر، او past perfect ماضي تام. لو انا بتكلم عن something that will happen in the future، لازم ابقى عارف برضو الستراكشر بتاع الجمله في الفيوتشر هيبقى ايه. بتكلم على موضوع عام، بناقش موضوع عام، يبقى اكيد هستخدم البريزنت سيمبل، المضارع البسيط. دي كلها قواعد لازم ابقى ملتزم بيها. لازم ابقى عارف برضو الفرق بين الانجليش والعربيك. الجمله في الانجليش ببدا بالسبجكت الفاعل، لكن في العربي لو الجمله فعليه ببدا بالفعل. تعال نشوف مثال مع بعض. ربما ينجح العلماء قريبا في اكتشاف علاج فعال لكثير من الامراض التي تفتك بالبشر. نفكر مع بعض في الفور choices، الاربع اختيارات. Scientists may soon succeed in exploring an effective treatment for a lot of diseases that kill people. انا بحاول اشرح لك بالراحه الجزئيات بالذات بتاعت الرايتنج سكيلز والترانسليشن، لان جديده بالنسبه لنا ان احنا نشوفها في شكل مالتيبل تشويس. الاختيار A science may soon succeed in exploring، succeed in تمام بيجي بعدها ing، an effective treatment for a lot of diseases that kill people. طب نشوف الاختيار B science may soon succeed in inventing an effective treatment for a lot of diseases that kill people. طب هو في فرق بين الجملتين؟ انا عايزك تلمح كده. في الجمله الاولى في exploring، في الجمله الثانيه inventing. طب ايه الفرق؟ to explore يستكشف. على فكره الجملتين خطا، مش هينفعوا. explore to visit a place، ان انت بتستكشف مكان بغرض الدراسه، بتروح مكان بغرض الدراسه. invent بتخترع، والدواء ده مش هيبقى اختراع، ده هيبقى discovery، اكتشاف. طب نشوف الاختيار سي
Science may soon succeed to discovering. هو المرة دي جاب discover بس قال succeed to جاب ing، مش هتبقى صح برضه. An effective treatment for a lot of diseases that kill people. نشوف الاختيار دي. Scientists may soon succeed in discovering an effective treatment for a lot of diseases that kill people. يا ترى which one is the correct answer؟ Yes, الاختيار D. Science may soon succeed in discovering an effective treatment for a lot of diseases that kill people. عايز بس انوع وافكركم ان succeed in بيجي بعدها verb plus ing. هفكركم بس كجرامر بالفرق بين succeed in و manage to. succeed in verb plus ing، manage to plus infinitive بيجي بعدها فعل في المصدر. for example لو قلت مثلا احمد succeeded in convincing me، نجح في اقناعي to help him ان انا اساعده، او persuading me succeed in وجبت بعدها ing. manage to لو قلت منى managed to نجحت في انها منى managed to write a correct essay. managed to وجبت بعدها verb في الانفينيتيف فعل في المصدر. يلا نشوف السؤال التالي. ان حرق الوقود وازاله الغابات يسببان تغيرا مناخيا خطيرا. برضو انا بحاول اديك فرصه كده تفكر في الاجابه، وفي نفس الوقت دي نوعيات اسئله جديده. ان حرق الوقود وازاله الغابات يسببان تغيرا مناخيا خطيرا. يا ترى هنترجمها ازاي into English؟ burning fuel، burn اللي هي يحرق، burning fuel and deforestation cause serious climate change. على فكرة deforestation بمعنى إزالة الغابات. burning fuel and deforestation يبقى حرق الوقود وإزالة الغابات cause serious climate change. إن على فكرة ما بترجمهاش في الإنجليش، مش هينفع أقولها that ولا هينفع أترجمها خالص. إن وأن وقد ولقد الكلمات بتاعت اللغة العربية دي ما بترجمهاش، بس في ملاحظات عليها. لو قلت لك مثلا كلمة قد، لو قلت مثلا قد يصل أحمد غدا، إزاي أترجمها؟ قد يصل أحمد غدا. أقول أحمد may arrive tomorrow. أحمد may arrive tomorrow، لأن قد هنا بتدي معنى ربما يصل غدا. لكن لو قلت لقد وصل أحمد بالفعل، أقول أحمد has already arrived. لقد وصل، في فرق بين الاثنين. اما اقول قد يصل يبقى هنا بتكلم عن something that may happen in the future. لكن اما اجي اقول لقد وصل احمد بالفعل، اقول احمد has already arrived، يبقى هنا هستخدم ال present perfect المضارع التام. في فرق بين قد ولقد، لكن ان وان ما بترجمهاش في الانجليش. نشوف الاختيار بي. burning fuel and deforestation cause serious climate change. في فرق بين serious و series. series طبعا معناها سلسلة. الاختيار سي burning fuel and deforestation cause gentle climate change. gentle means معناها لطيف. burning fuel الاختيار دي burning fuel and deforestation causes serious climate change. على فكرة في ممكن يكون الخطأ في حرف، يعني لو تلاحظ كده الفرق. كل مرة كنا بنقول cause، لكن في آخر جملة قلنا burning fuel and deforestation causes serious climate change. يا ترى which one is the correct answer؟ أي جملة صحيحة؟ Yes, burning fuel and deforestation cause serious climate change. طبعا هنا بنتكلم this is plural، ده جمع. طالما بنتكلم على شيء جمع مش هينفع ان انا اقولها causes، لا تبقى cause. burning fuel and deforestation cause serious climate change. قلنا برضو مش هينفع اقولها series، لان series بمعنى سلسلة. في الجملة الثالثة gentle مش هينفع اقول gentle، لان ده تغير مناخي بيعمل عواقب خطيرة، مكتوبة كلمة خطير. وفي الجملة الأخيرة مش هينفع أقول causes لأن هنا ده جمع، فهي cause بس. تعال نشوف السؤال التالي. The Suez Canal is the shortest shipping route
قناة السويس هي أقصر طريق ملاحي between Europe and Asia as it acts as an alternative to the Cape of Good Hope Road. نشوف كده الاختيارات. ان قناة السويس هي اقصر طريق ملاحي بين اوروبا واسيا ويعمل كبديل لطريق رأس الرجاء الصالح. هتلاقوا تقريبا الاختيارات شبه بعضيها، بس في الاختيار ب مكتوبة كلمة كممثل، وفي الاختيار دي مكتوب كبديل لطريق الامل الجيد. هو هنا بيلعب على الفوكابلري، بدل هوب ترجمها بمعنى امل. Which one is the correct answer؟ يس، الاختيار الاول طبعا ان قناه السويس هي اقصر طريق ملاحي بين اوروبا واسيا ويعمل كبديل لطريق راس الرجاء الصالح. Dear friends, today we discussed ناقشنا مع بعض النهارده revision on units 11 and 12. ناقشنا مع بعض المراجعه على unit 11 12. ناقشنا فيها reported imperatives الامر الغير مباشر. اتكلمنا عن امتى استخدم to، امتى استخدم not to. ما ننساش كمان ان انا ممكن استخدم never لو الجمله فيها كلمه don't ever بحولها لnever. اتكلمنا كمان على استخدام models for necessity obligation and prohibition ازاي واتكلمنا كمان عن lack of necessity عدم وجود ضروره. دي كلها جزئيات ناقشناها مع بعض. شفنا كمان الجزء الخاص بالثينكينج سكيلز وناقشنا كمان اسئله الرايتنج سكيلز. فبرنامج اسال نجاوب احنا بنسعد طبعا بتلقي كل اسئلتكم وبنقدم لها لكم، وبنحاول نركز اكتر على اسئله الثينكينج سكيلز اللي بتنمي مهارات التفكير عندنا زي مهاره الاندرستاندينج الاناليسيس and creativity. Dear friends, I enjoyed being with you today. Thank you for watching and see you next time.